جتكم بهيبة ملك شبه الجزيرة، من شموخ العز وبوقفة قياد، خلت الجمهور في رهبة وحيرة. فارسه واللي يبي مريك غاد، الجمال اليوسفي منها خديره، هذه اللي غير عن كل العباد، اتركوها للمقامات الكبيرة، ترفع سيوف التحدي لا عادي، ترفع سيوف التحدي لا عادي. صفوا العارضة لها ومشوا مسيرة، ارفعوا واليا قبلت كل الايادي، اتركوها للمنصة الكبيرة، ترفع سيوف التحدي لا عادي. جتكم بهيبة ملك شبه الجزيرة، من شموخ العز وبوقفة قيادي، مرحبا وسط المنصة يا الأميرة، جتكم اللي فارق بزين انفرادي، جتكم اللي فارق بزين انفرادي. تاخذه بنت الشيوخ بلا ذخيرة، من هي اللي بعدها تقدر تعادي؟ خلت الجمهور في رهبة وحيرة، فارسه واللي يبي مريك غادي. الجمال اليوسفي منها خديرة، هذه اللي غير عن كل العبادي، العيون النجل والنظرة الشطيرة، والخصر ضامر وبرد في الهجادي، والخصر ضامر وبرد في الهجادي. الردوف تميل والخطوة قصيرة، كل شيء فيك بالحسن متمادي، ما تطال الورد لا طبعا وسيرة، بالاسم والزين والوصف الحيادي. صفوا العرضة لها ومشوا مسيرة، ارفعوا واليقبلت كل الايادي، اتركوها للمنصة الكبيرة، ترفع سيوف التحدي لا عادي، ترفع سيوف التحدي لا عادي. صفوا العارضة لها ومشوا مسيرة، ارفعوا واليقبلت كل الايادي، اتركوها للمنصة الكبيرة، ترفع سيوف التحدي لا عادي. جتكم بهيبة ملك شبه الجزيرة، من شموخ العز وبوقفة قيادي، مرحبا وسط المنصة يا الأميرة، جتكم اللي فارق بزين انفرادي، جتكم اللي فارق بزين انفرادي. تاخذه بنت الشيوخ بلا ذخيرة، من هي اللي بعدها تقدر تعادي؟ خلت الجمهور في رهبة وحيرة، فارسه واللي يبي مريك غادي. الجمال اليوسفي منها خديرة، هذه اللي غير عن كل العبادي، العيون النجل والنظرة الشطيرة، والخصر ضامر وبرد في الهجادي، والخصر ضامر وبرد في الهجادي. الردوف تميل والخطوة قصيرة، كل شيء فيك بالحسن متمادي، ما تطال الورد لا طبعا وسيرة، بالاسم والزين والوصف الحيادي. صفوا العرضة لها ومشوا مسيرة، ارفعوا واليقبلت كل الايادي، اتركوها للمنصة الكبيرة، ترفع سيوف التحدي لا عادي، ترفع سيوف.